نبي لي جون سينو لي ميشون كاغولو لي غون لي لي كابيلون حمرا كي الميلون عنا باي بون مشنا في الاي صحراوي كابيل كافاني كاريك بالادا ماجيك جيفارا اشيل لاكاز اه اياه اون لا بور فير لي بيتيز. واش الدراري السلام عليكم, كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. انتما كتشوفوا هذا الفيديو, مرحبا بكم في نهار جديد, انرجي جديده ورياكشن جديده واحسن رياكشن في هذه اللعيبه. غير كنبغي نقولها صافي, كلايم ملزومه جوج, كلايم ملزومه جوج على التراك اللي نزل اليوم. كلايم بعد ما وقع له مشاكل ما كيخليوهش يدير شو وداك الشيء, قال لهم خصني نخرج لكم ملزومه باش نادبكم. يعني شي تراك اونتي سيستم, اونتي سيستم قال لك 11 عام ولا 10 سنين وما حابسين وما ما كيديرش لي كونسير وداك التخربيق, هو جعر عليهم جعر عليهم بطل ودير لهم ما بين قوسين الزبوبي الزبوبي زعما الزبوني هي ملزومه شنو كتعني عنده ما عرفتش. المهم الدراري شرحوا لنا الامور باش نفهموا شنو كتعني ملزومه. ملزومه شي حاجه ضروريه يمكن بحال هكا ملزومه يعني لازم بحال هكا. المهم الدراري ما نطولوش الهضره, كيف ما ديما لك اول مره كتشوفنا تهبط لتحت الطرش ديال ماداك سبسكرايب وفعل الجرس وتلاحق عندنا الانستغرام اللي هو هذا ولا هذا, تما غتلقاونا ديما وندخلوا نسمعوا ملزومه كلاي بي بي جي. يلا يلا كلاي ابو الغضب. ملزومه المرحوم عبد الرحمن الكافي الزبوبيه, الصبر لله والرجوع الزبوبيه الزبوبيه. شنو كتعني الزبوبيه؟ عبد الرحمن الكافي هذا الشاعر. الصبر لله والرجوع على ربي, اما الدنيا واهلها في زبي رجع في المولى. اما الدنيا الشاعر المتمرد الشاعر المزبي السخر من الرجال الذين هم من قاد الاستعمار السخر من المجان. هذا اهلها مجموله هذا مسبله كلاين بيبي جي اللي ظهر منها واللي بقى متخبي برياسها بملوكها بالصولة بتيجانهم بعروشهم في زب كلاي جاعر. كلاي جاعر على السيستم. مش انا اللي نتظلم نخنس نسكة راسي نخبي نقول الحق لين نموت راسي قصو كان ربي مرسو معايا في قالك نقول الحق حتى نموت نبقى نقول الحق يبقى يقول الحق حتى يموت. كلاي بي بي جي كيعجبني هاد القضية ديال انه كيغني دائما اونتي سيستم باغي يصلح شي لعيب. بنقول الحق لين نموت راسي قصو كان ربي مرسو معايا في التجويع ويحبوني متربي اعطيهم الملزومة اثنين ونطبعهم الكل بسبي زبي ولا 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 ابوي الكليب يدير فيه شي حاجه دراري. واحد الحاجه بعدا بغيت نهضر فيها, شي دراري جاوا قالوا لي ما بقيتوش كديروا التراكاز ديال توانسه منين وقع. واحد خونا قال لي منين وقع داك الازمه بين تونس والمغرب وداك الشيء سياسي. انا خوتي راه ما عندناش بها علاقه, ما عندنا حتى علاقه بالسياسه حنايا, حنايا كنديروا كلش ما عندناش علاقه بالسياسه الدراري غير باش ديروا. حنا الراب التونسي ما كيمكيصوناش كاع التراكاز حيت ما كنعرفوش الروابه بزاف, اللي كنعرفوهم راه كنديروا لهم الرياكشن. واللي حكموها اجمعين من علي سلبنا عليهم واللي حكموا بعد الزين الكل كذبه شياطين كل يسار كل يمين ما حاشا فيهم حتى حد على بعضهم النايكين كيس عيل ولا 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 اشوف صاحبي الفيديو. شوف الفيديو دراري, شفتوا الفيديو هذاك خونا جالس كيقصص فوسط زعما راه الرئاسه وكيقصص. واللي حكموها اجمعين من علي سلبنا عليهم واللي حكموا بعد الزين الكل كذبه شياطين كل يسار كل يمين ما حاشا زعما هو كيضرب حشيه مريضه زعما كيضرب اللوبيا في الدار كيضرب اللوبي ولا اخر شو شنو خياطه الناس كيضرب فوق المكتب فيهم حتى حد على بعضهم النايكين كيس عيد جمد المجلس قلت اي رئيس زمين قلت اخضع على السرقة ولا عهد الظالمين قلت اقصى عروضي اتنحم على اللي كانوا حاكمين يا اخي حتى كحكم واحد عروضي التوى ممنوعين دي مالي زبلي هم الكل اللي رزقي قاطعين زبل الدولة والسلطة وزبلي كل المسؤولين انصر مقوي صافي ايش ايش الزب قال مسؤولين وقال لك اقطع الارزقة الرجل قال لهم كنا صافي كنت كنظن بان هذوك اللي مشاو غتمشي معاهم زعما الازمة هذاك الشيء اللي كذاك. شوف اي واحد كيحط ترمسو على الكرسي عارفو صافي هذاك الشيء ماشي طبيعه في البشر. راه تحط راسك في واحد الله كتسلط كتحط في راسك في واحد البلاصه السلطه كتعطيك السلطه صافي كتطغى كتبلي متصور تولي فرعون بروتو لامبريزيار ودوبل سب ليهم الاثنين وسب المهرجانيكم كان باش ناخوها بالتحية تونسي حر ابن عم جد محامي طربة ثوار ماني تابع حتى حد لا سياسة ولا خو النار زب للأمان والاستقرار واللي قانونكم الوقار زب على تركة الدراري برعاية زب زب التركات برعاية القلاطة ولكن بالرجولي كيهضر على داك الشيء اللي ما قادرينش بزاف يهضروا عليه
حتى حد لا سياسة ولا خنار زب للأمان والاستقرار واللي قانونكم الوقار زب على رأس المحتكر اللي غلى في الأسعار لبسة فيها على عليها كان كتبتي فيها تصبر على هم اللي فيها وكبراتها اللي تتصبر من اشتبع القطية عمري لن صفق لن طبل زب لي كلاش غريب كنت حدا شي واحد في العالم العربي يغني بهالطريقه هذه على السيستم كنت حدا شي واحد على العالم يهضر بهالطريقه وهذا الوضوح ما كنهضرش انا كاينين تراكات اونتي سيستم بزاف ولكن باش تهضر بهذا الوضوح وهذا الصراحه راه زبزبه بطريقه زبزوبيه يعني تكون سميتك تكون كلاي بي بي جي المسؤول مظلم قلبي لا يقدر لا يعبر متكبر والمثبت في الخلق المتجبر واللي يركب على الخيول اللي عبر واللي يسكن في قصر واللي قربي واللي يخطب بالكذب فوق المنبر اهل السياسه افكارهم في زبي يدهم في زبي الكل كالدوله وزاراتها باش قوى وشهاريهم تيني كل تونس خيراتها بلاد احسن وبرشا دموعكم هالفاسد والبيوع الشعب لا ولا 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 اشوف عطال هادوك المسؤولين تصل الراس ديما كيسبهم ودابا زاد جعر عليهم دابا جعر صافي نوض قلتلو بالجوع كيف تتعارك كبارات هاد التونسي كان جا في كرشو والله لا يخلي لا يبقي معاكم ميمي كافي حيت مال حقكم حتى لمسوقي الدولة ديما ما عنديش مش منها ما مدخلهاش هاو قالو السكر ما فماش بس الحكومة بيه تنقي هما دايرين واحد اللعيبة فريا كيتلقوا الاغاني ديالو في مهرجانات هو ما كاين هو ما يكون الجمهور كيغني كلشي كيغني هو ما كاين زعما حنا كيطقيوها غير في السطوريات صافي جعروه كلاي مشاكل والفقر عليه متراني ما نطحنش باش ناكلتي هكا بابا ربي تونس مرك زدي اسقي نقول الحق فيك مرسكي يا دوله قطعتي لي رزقي ما لا تحمل لي سباني كان حطيتك على راسي رد بالك تتقوى خاطر هذه هي البلان اللي قلتي دابا راه كيهضر لهم على المهرجان على المهرجان اللي ما كيخليهوش قال له قطعتوا لي رزقي وي كي نحطك في راسي ربي يعطيك القوة زبلة تخن واحد في الدولة من قبل مش من طوى وحتى مقينة ولا مفولة ديما كلامي هذا هو واللي ما عجبوش ياخدو في الصور ربي خلقني ليه عبدو هو لا نخاف لا نذل ولا نخبي اصغوا كلامي هادي اش كنخرج نوقيلا فاش كنخرج من الحبس هو لا نخاف لا نذل ولا نخبي اصغوا كلامي يا ذراري حوا واذا ما فهمتوش يدكم رئيس طرطور باللي سير ضربك عالي فيك ناسي وحبيبي عيشوا على تربك الغالي لكن اللي حكمو كينا ياك ما يحبوا يسيبوني في حالي والدولة اللي فيك ظلمتني زادت حلبة فوق لي طوالي ما تقوم الهي كمية السبان كمية الكلاشات غريب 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 سير خاطر اوبا صافي ما تبقاوش تكلاشوا مع بعضياتكم وكلاشيو لي في السيستيم بحال هكا كلاشيو شوفوا شويه لذاك الجيع شوفوا شويه لهاد الجيع بركه مشطح والرديح هاشي قايمة مستحيل يخيب ظني طحانتها مش رايمة لما وقفي لا فني حفرة شر اسمها مغيمة معظم ناسها منها ملايمة تل كلها في نزاسة عايمة الحال على الحيط بني بني كل فلسطيني بلح جر دولتكم دم خزقكم قتلتنا بشر وتحب الناس مسكرة فمها نشد نيكا مفتر دي هكا شاء القدر حتى نوصل للكبر معزب بالغلطة بدم حسر ويا تراك تراك عمر كلاشز زعما مقوده اللي كيزعم كلاش داكشي اللي لقيتيني غنقول زعما فشكل غريب عنده داك الجرأة زعما هاد التراك تسمعو شي توريه لشي واحد تقول هذا راه ما عايش في تونس زعما واخد الحر واخد الحر كيسب العالم صافي من طرف ما عندوش المشكل حنايا كان مشكل ربا كيتخبى غير مور ستوري ستوري بي ام دي اول ما عرفت داكشي ديالي 16 بهم ما داروش الشاطر هذا طلقوا له ديسك واحد في مهرجان رونهم بهذا الكلاش الدنيا في بيت بابها مسكر يا عيني وما نقول الشعيد كان ما تقول لي زيني دنيتكم يا قوتها ودرها بيهم ما تنجم تشيني لقمة المظلة ما ناكلها وزاد حالف بيميني حالف بيميني لا لقمة المخلوق لو يغنيني الموت مرة بركة يا صاغيني والقسم مسوق في كفالة ربي كيقول شي جملة وكيخلي صاحبنا كيخلي معاه كيجيبها معاه مقودة ساعات جات ناضي مادام قسمي في كفالة ربي ناس وما على بالي بيهم نقول الحق وجامي نخبي وكان حبسوني عصبة ليهم بارد بلادكم شويهم عصبة للمخير فيهم بسياساتهم برواتهم نعري زبي نبول عليهم لابسين كفالنا في وطننا قلهم دابا تشدوني نيكم كم شدوني قاع مشي سال الحبس ما عنديش المشكل ده صافي دابا هذا عرفتي بحال كتحارب شي واحد ما عنده ما يخسر ما عنده هذيك القضية ديال ما عنده لا تحارب الشخص ليس لديه ما يخسر اللي ما عنده والو ما عنده ما يخسر هذا راه ما عنده وليد داس ولكن هو صافي ولكن هو صافي ما عنده عصبة كلش
بالحياة تتسنى تلوج على الراحة في بلادك خلاص مستنى مانيش باش نحرق ونقطع قاعد رزق امهم لنا وكان كي يصبوا رك نقطع يا الدولة وقتها نتهنى اللي مات تهنى والموت احسن من حياة اللي منا العز فينا وعلى بلان غادي الحبس غادي الحبس برجلي زعما راه مورا التراك زهات راني غادي للحبس مع امكم داكشي علاش كنقول لهم نيك الحبس ديالكم واه ولا ذل الجنه موت الشرق ولا حياه الكبي هذا فكري صغت به الغنه صححت وطبعت فيها بسبي الشاعر ما سميه الشاعر ابن كحطان الزبزابي الشاعر الزباوي هذا الشاعر المزبب الشاعر كده للسبب علي زي وانا صاحبي كي قدم روحي للانتخابات نربح نجم كان اخويا الله كان كنحتار موت السيد ما تقول الدراري صافي الجرأة اللي عنده ما كاين حتى شي رابر صافي انا قلتها لكم قبائل الدراري كنتحدى شي رابر عربي يكون كلاش السيستم بهذه الطريقه كلاي الجيري بطريقه مباشره يعني ما كاينش داك الصوره تحت الدف هذه هي شي بلوس دي زويل. المهم الدراري صراحه تراك مزبر على الاخر تراك هضر على حقه على فلوسه وكيقطع له رزقه وداك الشيء باحسن طريقه زباويه مع الشاعر المزبب وكان معكم التواشي المزببين تراك مزبر على الاخر فيديو مزبب اخر الله